بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهذل إنهم يكيدون كيدا فأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم। तो जी हाँ दोस्तों, डेली तिलावत कुरान के न्यू वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।